السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا يا رب تكونوا بخير وبألف خير. اللهم ارحم موتانا واشفي يا رب مرضانا. النهارده حضراتكم انا بقالي يومين متردد ان انا اتكلم في الموضوع ده، لاني ما كنتش مصدق ابدا اللي حصل. الحكايه ببساطه واختصار، في اسره محترمه عايشه في الكويت ومشتريه فيلا في مدينتي، بتنزل الاجازه بتقضيها في مصر. اسره مكونه من اب وام، دكتور بيطري ودكتوره صيدلانيه واطفال صغيرين. احد الاطفال الصغيرين بيلعب بسكوتر في الشارع، فخدش عربيه حد، فرجع قال لي باباه، وقرر الاب ان هو يعتذر لصاحب العربيه. فابتدى يدور عليه وفوجئوا بالظابط ان هو بيتكلم معاهم بشكل غير لائق. حصلت مشاده وفجاه الظابط ركب عربيته وابتدى يدهس الاسره. ده اللي حصل حضراتكم، احنا ما كناش مصدقين، وحبيت اتاكد ازاي يركب العربيه ويكون رد فعل جنوني وغريب بالشكل ده. ده اللي حصل حضراتكم. لما ركب عربيته وقرر ان هو يدهس الاسره، توفت الدكتوره بسمه ام الاطفال، والاطفال حصل لهم كسور وخدوش خطيره، والاب اصيب بجروح متوسطه. ده اللي حصل. رد فعل تصرف الضابط على اعتذار الاب وابنائه كان بصراحه بيدعو للدهشه. تصرف غريب وجريمه غريبه. انا رايح اعتذر لك عشان ابني صدر منه تصرف يكون جزاتي اني يحصل دمار للاسره، انك تدهسهم بالعربيه، انك تموت الدكتوره. تصرف غريب وتصرف مش لاقي له تفسير اكتر من انه هو تصرف جنوني. رحم الله الدكتوره بسمه اللي راحت ضحيه الجهل، ضحيه التخلف، ضحيه رد الفعل الغريب اللي غير مبرر وغير مصور. الجريمه بصراحه الناس كلها بتتكلم عليها ومستغربات، والجريمه محزنه ومؤسفه ومؤلمه. الناس تقضي اجازتها بعد عذاب وشقى غربه، يفكروا انهم امهم فرقت الحياه، والاطفال في المستشفى معرضين لكسور وخدوش، الطفل وشه مشوه، والطفله عندها كسور في اماكن حساسه، والام توفت. رحم الله الدكتوره بسمه، وربنا يحوش عنا البلاء. هذا التصرف وهذا الحدث بصراحه ما كنتش انا شخصيا مصدقه، لكن بعد مشاهده اكثر من مقطع ومشاهده وسائل التواصل والاخبار تاكدنا ان رد فعل ان كان ركب العربيه ودهسهم بطريقه متعمده وطريقه بشعه. ربنا يرحمنا، رحم الله الدكتوره بسمه، والهم اهلها الصبر والسلوان، وربنا يتم الشفاء للاطفال الصغيرين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.